وعطر ترابك عليه. ونين بطور المفارق جريته الك والخدمه ومدمع جريته. سيد محسن خلافك جاريته بشعر والمردنادش طاح بيه. ايش قالوا لك؟ ايش قلت لهم يا مرسال؟ ايه ما حافظ هذا البيت للاسف. تقول لهم تمل من شمليس تطشر. حياك سيف. شمليس. حيا الله، حيا الله الغالي. من الراس ما ظل شمليس، لا حق لا جلد ما تلقى. السلام عليكم. على ساعتكم. السلام، الف هلا، حياك الله. الله يحفظك. بعد شبدي الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شلونك، شو اخبارك؟ هرب فرقاك واللي يكره يشن بيه، لصاب ويوش هجرانك. ايه يشن بيه، تعالي وشوف دلالي يشن بيه، ملاقط وجلت عربان بيه. الله اكبر. سيف الزهيري، انا اللي كنت القف المضمون بالحال، اجحده وخلانا ردك مال بالحال. يا سيف احكي لي شنو صار بالحال، البخت لو عوكس حضيضان بي. لا حضيضان شجاع ابو حلم الهدة ولختهم العالة وعلى حلق بيد لخت. اخوان الله بدوره ولختهم عذر وانا هلي، عذر وانا هلي شهرون بي. الله اكبر. سيف جفاف المرزمن يوسف جفان الهجر وسويعه ما غمض. يا لاهب ذاك رمضانك جفان ويا الثاني وخبر ما جاي لي. مثل كور الرح يا قلب كاروك بصدر وسيف كله ثلوب. كاروك هدي البيت عاد الرحيت كاروك الغراض الزايدة يشمروه ماكو فايدة. الحمد لله البدع بشفاك فنه وصفه ذول الجلالة وياك. فنه ابوي جابني من تعود فنه يكظنا بجية قدامك علي. يا سلام. بحس جساس انا قلب زرازير، خفت والجرح ما شد زرازير. الغزي شجرة وكلم جروحك زرازير، ومصايد هالفوخ تلوح. من مثل بصحبته كثر مالوم وحسرته وانت تالي الليل مالوم. مالوم. سيف وعلم انه ورايح بعد مالوم، السلام وصاير من بعيد لي. سلام. يبس ريجي عطش يمهم اماماي، اقول لهم مذكرة عطشت اماماي. وصلت البرح على ربع امام علي يزورون ويقصون. سيف وحق الله ورسول الله وكتباه، دليل مولف لاعب وكتباه. اذا البيت اجر حسره وكتب القصيده يجوز تلعب فلك بيه. يا سلام. الخداك وراح من عند شل شراد، عقله وردت بس اعرف شله شراد. الف مره على عليوي شله شراد، اعتبر نفسك شله ورجع علي. اي سيف. يزجني وما درت بالي لزيجة رغم ما صارت الحدر لزيجة. سيف أرد وبليس يدفعني لزيجة، وأرد ويرد لزيجة النوبي. اشتردن مني يا هموم بيوم كان، ربت ويام هالتحزن بيوم كان. يا خل ما تحصل لها بيوم كان، بكثر ما الجراب اسهام فيه. هلا بالمنة ماخذ عهد ميثاق، هلا بالبعد بي انسان ما ثاق. خايب هلا بالبدع بتعذيب ميثاق، هلا بالسلب راحت والدي. ويا الريح قمت انهطر وانطير، واني عليك لو جليت الفطر دلالي، الجسم دلالي يوم رحت وانطر، فطرت موسى لو ينقاس. سيف دخل بنعاس عليك وانطار لحد ما قلبك بالشوق انطر. قبل خطوتك اليوم خافي يضيعك علي. الحسرة وحد قلب عشاه، حمامه وفلسوا عمدا عشاه، عجيز وكلوا الوادم عشاه، الدردم هي صار جفاف. شوف كم دليل معجر معها ثلاثة والغم وحط 20. ما هو طيب. اقول لك ماشي بس يمك صقر الحبيب. نتك ضعيف ما اعرف شني. ها يمك اقول لك النت ضعيف يمك يمي. جاب صوت واضح لو لا؟ صوت واضح؟ ابشرك ربيت الشوارب اللي حيعزلك. بنت ابو هاشم الصوت واضح؟ وراك style جديد. لا صدق. من مخليهن ما بين خبزه. راح اشتغل بباب شقه. شنو هاي؟ ميثاق راح اشتغل بباب شقه. منو؟ شلون؟ لا محمد وصل لما ميثاق انت وين قاعد؟ وين قاعد؟ بالقهوة؟ لا يا قهوة غرفتي. هي ميثاق اي هسه حلت. القرآن شنو بس ابو مصطفى عنده شوارب؟ ابنا ما ادري ضعيف ايمي قولوا لي. يمي النت ضعيف مو؟ خايب سيف الزهري. نتك ضعيفة هواي وينقطع اليوم. ايش جال النت؟ وياكم يا النت يقطع ويا الصوت يقطع، انا لو ميثاق. يم راقص مو بس ضعيف. عم كتبوا لنا اياها الصوت واضح. هسه صار واضح؟ ميثاق.